السلام عليكم. المهم في هاد الفيديو غادي نكملو على لا بارتي اللي قبل اللي هي لي زاسبي جوريديك دو لا فونكسيون دو لا جيستيون دو ريسورس هيومان. كنا وقفنا في لو ليسانسيومون نظرا لانه يعني طويل شويه مقدرش يعني نطول الفيديو بزاف، على قلت ندير يعني في بارتي بوحديتو. لو ليسانسيومون est interdit sans motif valable sauf dans les cas suivants. يعني le licenciement المفروض هو في الحالات العادية اللي interdit، يعني هاد المشغل يعني ممنوع عليه أنه إلا يطلب يعني شي موظف عنده إلا إذا كان يعني دار شي موتيف دار شي حاجة اللي يسهل عليها أنه يتضرب، بحال مثلا هاد لي موتيف، بحال مثلا عندنا موتيف ليي à son attitude et sa conduite، يعني شي واحد اللي ما يعني ما كيتصرفش مزيان son attitude sa conduite، يعني ما كيتصرفش مزيان داخل لونتربريز، مثلا يعني الكومبورتمون ديالو ماشي حتى هي الكومبورتمون ديالو ماشي مزيان. موتيف دو فوت غراف، يعني الا دار شي فوت غراف بحال كيما قلنا في الفيديو اللي قبل، الا دار يعني شي فول ولا مثلا شي اغريسيون ولا شي حاجه بحال هكا، ديك الساعه كتسمى راه دار يعني فوت غراف، يسهل انه يتطرد ولا soit par un motif technologique, structurel ou économique ou permetteur d'entreprise. مثلا إلا كانت l'entreprise غتستهدف مرة ديك الساعات عندها الحق أنها دير ليسونسيمون ديال لي سالاري ديالها. إلا كان مثلا شي موتيف تكنولوجيك مثلا غيبدلو مثلا مبقاوش محتاجين لونتربريز محتاجاش لي سالاري بزاف، غتعوضهم مثلا بشي ماشين ولا شي حاجة، ديك الساعات عندها الحق أنها دير ليسونسيمون. إلا كان ان موتيف structurel، إلا كان ان موتيف ايكونوميك بحال مثلا لا كريز ايكونوميك، لونتربريز خصها ضروري يعني تخرج لي سالاري حيت ما بقاش قادرة مثلا تخلصهم ولا شي حاجة بحال هكا. هادو هما لي موتيف اللي بوسيبل ان المشغل يعني يطرد الناس اللي خدامين معاه. من غير هادشي il est interdit. Le licenciement justifié après épuisement des sanctions disciplinaires pour faute non grave، يعني pour faute non grave ملي كيكون مثلا واحد لو سالاري دار اون فوت نون غراف، يعني ما محسوباش مع ديك لي فوت غراف، يعني ماشي دار لو فول يعني سرق شي حاجه من لونتربريز ولا يعني دار شي فوت غراف اللي يسهل انه يطرد ديك الساعات بلا ما يديروا له اون بيريود دو بريافي. يعني الا كانت لا فوت نون غراف خصو ضروري هذاك المشغل يدير له مثلا ان افيرتيسمون، يعني واحد التحذير في الاول، من بعد يعني خصو يمشي بتسلسل في هاد لي زيطاب هادو. اول حاجه يعطيه تحذير، من بعد بلام يعني لوم، دوزيام بلام دون 8 جور، يعني من بعد 8 ايام اذا بقى على نفس الحاله يعني على نفس الكومبورتمون بقى كيتصرف يعني بنفس الطريقه، يعني شي طريقه اللي المشغل اللي ما كتعجبوش ممكن يعطيه ان دوزيام بلام، يعني بحال تقول واحد التحذير ثاني، troisième بلان و transfert d'un autre service، عاوتاني يحددلو المرة الثالثة اولا مثلا يبدلو يعني من ديك السيرفيس اللي خدام فيه، مثلا كان في سيرفيس برودكسيون يرجع مثلا في سيرفيس ريسورس هيومان ولا شي سيرفيس اخر، وإلا بقى على نفس لو كومبورتمون ديك الساعة يمكنلو انه يدير معاه لو ليسونسيومون. يعني خصو ضروري اي مشغل باش يليسونسي واحد الشخص اللي ما دارش اون فوت غاف يسويفي هاد المراحل هادو: ان افيرتيسمون بلان، دوزيام بلان دون 8 جور، troisième blâme ou transfert à un autre service. Licenciement pour faute grave. ملي كيكون دار شي فوت غراف قلنا en cas de faute grave le salarié est licencié sans préavis ni indemnité، يعني كيتطرد لو سالاري بلا ما نعلمه قبل، ني انديميتي ما كيتعوضش على ديك الطرد حيت هو دار واحد لا فوت غراف، ني فيرسمون دو دوماج اي انتيري ما كيتعطاه حتى حاجه، حتى دي دوماج ولا دي انتيري على داكشي، على ديك فقدان العمل. avant le licenciement lui aussi il a le droit de se défendre، يعني عنده الحق انه يدافع على راسه، ولكن ما عندوش الحق في لي زانديميتي دو ليسونسيمون اللي هضرنا عليهم قبل. من بعد عندنا licenciement pour motif technologique, structurel ou économique et subordonné à une autorisation du gouverneur de la province dans un délai de 2 mois. Les salariés bénéficiant des indemnités de préavis de licenciement. يعني في هاد لو كا ديال licenciement motif technologique ولا structurel ولا économique، ملي كيكون بهاد الأسباب هادو ديك الساعات لي سالاري كيستافدو من لي زانديميتي من التعويضات
خصهم يتعلمو قبل من ديك لا بيريود دو بريافي. ليسونسيمون ابيزيف هذا الطرف التعسفي يعني ملي كيكون واحد السالاري يعني ما دار حتى شي حاجة ولكن لومبلويور ديالو كيديرلو طرف تعسفي ديك الساعات en cas de rupture abusive la partie lésée a le droit de demander des dommages et des intérêts et aussi aux indemnités de perte d'emploi يعني عنده الحق يستافد من les dommages et les intérêts ومن التعويضات على فقدان العمل. Comme elle peut recourir à la procédure de conciliation en appelant un agent d'inspection du travail. أو يمكن يتخذوا يعني ديك المسطرة يعني يمشيو على أساس ديك المسطرة ديال الصلح إلا بغاو يعني أن الطرفين بجوج يتصالحوا يعني هنا التدخل ديال l'inspection du travail يعني ديال مفتشيات الشغل. من بعد عندنا لا سسبونسيون دي كونطرا دو طرافاي يعني هنايا السسبونسيون يعني التوقف لواحد المدة محددة توقف ديال لي كونطرا دو طرافاي ولكن ماشي ديفينيتيفمون توقف لواحد المدة محددة فوقاش الكونطرا دو طرافاي ممكن نوقفوها يعني لواحد المدة ونعاودو نكملو فيها من بعد. Contrat est provisoirement suspendu pendant la durée de service militaire مثلا إذا كان هذاك السالاري اللي خدام في l'entreprise عنده جات لا بيريود ديال السيرفيس ميليتير يعني ديال الخدمة العسكرية ساعات ممكن ديك الكونطرا توقف منين يسالي الخدمة العسكرية ديالو يعاود يكمل الكونطرا دو طرافاي اللي كان فيها قبل pendant absence du salarié pour maladie يعني لا غاب بسبب شي maladie شي مرض pendant la période qui précède ou qui suit l'accouchement pendant la durée des grèves pendant la durée des grèves يعني من بعد ديك الوقيته ديال لا غريف ديال الاضرابات ملي كيكون ديك الفتره ديال الاضرابات اصلا كلشي ما كيكونش خدام يعني من بعد ملي يمكن كلشي يرجع يتحقق بالخدمه ديالو بلا حتى شي مشكل pendant la fermeture provisoire de l'entreprise يعني ملي كتوقف l'entreprise l'activité ديالها pendant une période déterminée يعني مثلا واحد الفتره من العام ديك l'entreprise ما كتخدمش ديك الساعه حتى الكونطرا دو طرافاي غتلقى ديك الفتره اللي l'entreprise ما خداماش وغتكمل من بعد. هنا بالنسبه للتوقف ديال الكونطرا دو طرافاي لا ديوري دو طرافاي هاد لا ديوري دو طرافاي كل عام كتبدل على حساب لي لوا فينانسي الجدادين على حساب لي ريغلومون الجدادين اللي كيبانو كل عام تقريبا كتبدل هاد الكونطرا طرافاي والسنيغوسيون اللي كيتبدلوا حتى هما. المهم هادو يعني ما نهضروش عليهم هادو ضروري خص اي واحد يعني ياكtualize المعلومات ديالو من العام لعام خصو يشوف لا ديوري دو طرافاي واش تبدلت ولا ما تبدلتش. اول حاجه راه كاينين جوج دي ديوري دو طرافاي بالنسبه للقطاع الفلاحي بوحديتو بالنسبه للقطاع غير الفلاحي بوحديتو. الحاجات اللي ثابتين وما كيتبدلوش عندنا هما 44 ساعه ديال العمل كل سيمين باغ سيمين هذه ما كتبدلش يعني اللي خدامين سواء في القطاع الفلاحي ولا القطاع الصناعي كيخدموا 44 ساعه اللي قانون يعني في السيمانه 26 جور باغ موا يعني 26 يوم في الشهر و 6 جور باغ سيمين يعني 6 ايام يعني في السيمانه يعني جور دو repos ضروري ان جور دو repos هادشي باغ لا لوا إلي غارونتي باغ لا لوا. ومن بعد داكشي الاخر يعني كيتبدل هاد العدد الساعات ديال العمل في العام يقدروا يتبدلوا العدد الصالير هو اللي يقدر يتبدل الصالير يقدر يتبدل. يعني ضروري خص اي واحد يعني يعاود يطلع على المعلومات هادو. لي زور سوبليمونتير الساعات الإضافية ساعات العمل الإضافية sont les heures accomplies au-delà de la durée normale de travail des salariés ils sont payés en un seul versement. الساعات الإضافية راه باينين هما الساعات اللي كيخدموهم لي سالاريي خارج الساعات العادية ديال العمل ديالهم. بالنسبة لي صالير تاعهم كيتبدلوا يعني كل عام كيتبدلوا السميك والسماك كيتبدلوا السميك هو الصالير مينيموم انتر بروفيسيونيل غارونتي يعني في الصالير مينيموم ليغال هو الصالير pour les activités non agricoles SMIC و pour les activités non agricoles SMAC هو pour les activités agricoles. المهم بالنسبة لهاد العام السميك هو 14.81 درهم باغ اور و SMAC كيتخلصو باغ جور
76,70 dirhams par jour. L'employeur est tenu d'avoir un livre de paie pour l'inspecteur de travail, il doit délivrer au salarié un bulletin de paie au figure le salaire brut charge سنوي. المهم أنا هاد المعلومة قالك بأن l'employeur خصو أي employeur خصو يكون عنده واحد لو livre de paie يعني واحد بحال نقول واحد الجورنال واحد لو livre كيسجل فيه خصيصا لي بايمون اللي كيعطي لي سالاري ديالو لا سينيتيس ديالهم السالير بروت ديالهم الميتويال ديالهم الريمونيراسيون نيت ديال يعني الضرائب اللي كيتخلصوا عليهم حتى هما يعني هاد لي ليفغ دو بي اوبليغاتوار بور شاك امبلويور تكون ضروري عند اي امبلويور روبو ابدومادير يعني هنايا يعني الراحة يعني في الأسبوع هنا au moins خصها تكون 24 ساعة par semaine يعني un jour férié par semaine خصو ضروري يكون ainsi qu'il est interdit à l'employeur d'occuper les salariés pendant les jours fériés يعني يعني interdit على l'employeur أنه يخدم لي salariés في ديك الأيام اللي من المفروض هي تكون عطل les congés annuels يعني العطل les congés اللي كياخدوهم les salariés par an. Tout salarié après 6 mois de travail dans la même entreprise a droit d'un congé annuel payé. يعني أي salarié من بعد 6 شهور يعني متواصلة ديال العمل في واحد l'entreprise عنده حق في un congé payé. 1,5 jours par mois de service يعني نهار ونص par mois de service نهار ونص على كل يعني شهر خدمة هاد السالاري. من بعد عندنا لا كيس ناسيونال دو سيكوريتي سوسيال هادي هي لا سينيتيس المهم هادو اللي باقيين مازال دابا يعني دي نوسيون خاص اي واحد يكون عارفهم وصافي يعني اللي مهمين في هاد يعني الشابتر هدايا. La Caisse nationale de sécurité sociale, il couvre les salariés de l'industrie de commerce et des professions libérales, de l'agriculture et de pêche. يعني assure et assurer la protection contre les risques, suppression des revenus en cas de maladie, allocation familiale. يعني la CNSS هي كتغارونتي يعني كدير لا بروتيكسيون ديال السالاري سواء اللي خدامين في الاندستري ولا في الكوميرس ولا المهن الحرة لي بروفيسيون ليبرال ولا في لاغريكولتور ولا في لا بيش يعني في الصيد البحري. المهم هذا هو الدور ديالها. من بعد عندنا لانسبكسيون دو طرافاي يعني المفتشية ديال الشغل. لانسبكسيون دو طرافاي راهم معروف هما اللي كيديروا يعني كيمشيو للزونتربريز يعني كيكون عندهم واحد الدور فعال في لونتربريز كيتاكدوا بان لونتربريز يعني كيطبقوا لا لوا مع لي سالاريي ديالهم وداكشي. Ces agents sont chargés d'assurer l'application des dispositions législatives يعني هما خصهم يتاكدوا الدور ديالهم هما يتاكدوا من ان لي زونتربريز كيطبقوا لي dispositions législatives يعني القوانين. Fournit des infos aux employeurs et salariés sur les dispositions législatives يعني كتعطي des informations les salariés ou les employeurs على القوانين يعني الجديدة اللي بانات وداكشي. Porter à la connaissance des autorités les lacunes et les dépassements réglementaires en vigueur et procéder à la conciliation entre l'employeur et les salariés. يعني هي كدير ديك البروسيدور ديال الصلح ما بين لامبلويور والسالاري والسالاري الا كان بيناتهم شي مشكل يعني اي حاجه داخله في الكونتكست ديال لو طرافاي كتكلف بها الانسبكسيون دو طرافاي يعني الاحترام هي المهمه ديالها الرئيسيه انها ضمن الاحترام ديال القوانين ديال العمل داخل لونتربريز. هادشي اللي كاين. من بعد عندنا لي ميسيون effectif des délégués des salariés. Les délégués des salariés هما الممثلين ديال السالاريين اللي كيمثلوا لي salariés. Ils sont élus pour présenter à l'employeur toutes les réclamations individuelles qui n'auraient pas été directement satisfaites. يعني مثلا لي salariés كيجمعوا بيناتهم كيصوتوا على واحد كيختاروا واحد السالاري من بيناتهم اللي كيكون هو لو ديليغي ديالهم يعني هو الممثل الرسمي ديالهم. في عوض ما يمشيو كاملين يعني يهضروا مع لامبلويور على شي حاجه يعني هاناهم شي ريكلاماسيون عندهم اولا شي مشكل عندهم اولا شي المهم اي حاجه
بغاو شي انفورماسيون بغاو يوصلوها للامبلويور، هداك لو ديليغي هو اللي كيمشي عندو بوحديتو وكيوصلو لو ميساج اللي بغا الكوليكتيف ديالهم كاملين. et de saisir l'argent chargé de l'inspection de travail de ces réclamations si le désaccord subsiste. هنايا هاد لو ديليغي السالاري ما كيكونش عنده ان كونتاكت غير مع المشغل، ولكن كيكون عنده كونتاكت حتى مع الانسبكتور دو ترافاي، حتى مع مفتش الشغل الا كان عندهم يعني شي مشكل قانوني مثلا مع لامبلويور. لو نومبر دي ديليغي le nombre de délégués راه كيكون fixé par la loi. le nombre de délégués في كل entreprise راه كيكون fixé par la loi. يعني كل entreprise كل ما كانت entreprise كبيرة كل ما كيكون عندها يعني plusieurs délégués. يعني les salariés هما اللي كيختاروا أصلا هداك le délégué. آخر حاجة غنشوفو هي la comité d'entreprise. la comité d'entreprise شنو هي؟ Elle est créée au sein de chaque entreprise employant habituellement au moins 50 salariés. يعني هي كتكون في أي entreprise اللي عندها على الأقل 50 salariés خدام فيها. un comité consultatif dénommé comité d'entreprise. هي un comité consultatif يعني الدور ديالها هو دور تشاوري، يعني كتعطي des conseils. il comprend l'employeur ou son représentant. يعني كيكون فيها الأعضاء ديال هاد الكوميتي ديال l'entreprise كيكون فيها l'employeur يعني المشغل et son représentant أولا شي الريبريزونطون ديالو يعني شي ممثل على ديك l'employeur المشغل. يكون فيها دو délégués des salariés élus par le délégué salarié de l'entreprise، يعني جوج ديال الممثلين ديال السالاري من هادوك اللي كاينين في l'entreprise. un ou deux représentants syndicaux dans l'entreprise، يعني واحد ولا جوج ديال الممثلين نقابيين في l'entreprise لو كا échéant. صافي هادشي اللي كاين. هاد الكوميتي d'entreprise كتكون من هاد الأعضاء هادو، والدور ديالها هو دور استشاري، يعني هي كدير كيستشروا يعني في l'entreprise يعني على في أي يعني سوجي كان، سواء يعني كان عنده علاقة بالترافاي ولا بأي حاجة. يعني هاد لا كوميتي دونتربريز ضروري خصها تكون في أي انتربريز باش كدير يعني هداك الدور الكونسلتاتيف ديال يعني ديال il donne des conseils يعني à l'employeur و au salarié. وقلنا قبل أن خصها تكون ضروري في أي انتربريز عندها من 50 سالاريي الفوق خصها تكون فيها une comité d'entreprise ضروري. هادشي راه fixé par la loi. صافي هنا نكون وصلنا يعني النهاية ديال هاد الإبيزود هادي. نتمنى تكونوا فهمتوا وشكرا على المتابعة.